نبداو. السلام عليكم ورحمة الله، ان شاء الله تكونوا bien. كما عودناكم ان شاء الله يا ربي دائما هكذا خير وخير ان شاء الله. كل سبت نديرو promotion choc. تاع هذا السبت ان شاء الله ثاني مليحه بزاف ثاني. نبداوها بال جاتنا كابا تاع ماكياج تاع ماك. اعطيني كابا تاع ماكياج تاع ماك، روح جيبها. جيب الكابا. جيبها لي. bon، قبل ما تجيب لنا هذيك الكابا، عندنا هذو les parfums بالوحدة 35 و3 ب 100. فيها مادموزيل، كاين اللي حبه، كاين la vie est belle، حاجة حلوه. كاين هذه ريحه، هذه pêche، هذه كيما اسكادا موز باركل كيف كيف. هنا كاين ريحه la vanille، مكتوب la vanille، نهضر بال vanille، كاينه حاجة حلوة ثاني، وكاين تاع ال coconut، même Nice Girl، هذه عجبتني ريحتها، هذه فيها تاع رجال وكبيره كيما فيكسيوس. وكاينه لاكوست هذه لايف وشني. واش راح نقول، هادو تدي واحد 35، 3 ب 100 كامل كيما راهم، تحبوا تخلطوا. قبل ما نروحوا ثاني درتهم هذه العفسه، عجبتهم بزاف هذه، خيرت هذه l'odeur هذا، هذه من في l'usine دير 50، احنا نبيعو فيها 55. ودرت un testeur، هذه grave grave ريحتها باهيه هذه، يعني درت un testeur يجيو الناس يتستيو، هذه ب 55. Bon، فهذه انا نشوف الماك هذه. كاين كوفري هذا باهي نهضر عليه، ما كديرش فيها les cils، فيها bronzer، فيها fard à joues، ما جينا من فرنسا. هذا نشوكيكم في ال prix تاعو، راح نديرو 15000 برك. واش تلقاو هنا كل 15000. فيه fard à joues، تلقاو فيه bronzer، normalement eye-liner، mascara، كذا كذا. ما fard à joues راه شو couleur تاعو. هذا كان promotion 35، هذا كان نديروه نهار السبت ثاني، فيه 200 غرام. بودر تاع les bébés هذه جونسون 300 غرام. هذاك كنا نبيع فيه bon prix 49، ويديروا 55، 65 à peu près، راهو 35 الكبيره. 49. 35 برك.